من سنحن رجال الرجال يا جوبي على كل حال، بهرم دي سقاكم زلال باقي والرصص غاضبه، والقدمه لسنحان طول لا تهرج وما بش قبول، والتاريخ شاهد يقول صبرك وبصر العاقبة، السلطة لمن يا عديم أو قصدك العبد الكريم، سبحان الكريم العظيم ما هيش عندكم راكبة. هذه الكلمات من الشيخ محمد علي بهرم ومن آل بهرم كافة ومن أهالي الجرداء سنحان محافظة صنعاء، وهي ردا على الجوبي. أداء الشاعر أبو الضياء سيف الزكري، تسجيلات أنغام يريم. من سانحن رجال الرجال يا جوبي على كل حال، بهرام دي سقاكم زلال بقية والرصاص غاضبه، والقدمه لسنحان طول لا تهرج وما بش قبول، والتواريخ شاهد يقول صبرك وبصر العاقبة، السلطة لمن يا عديم أو قصدك العبد الكريم، سبحان الكريم العظيم ما هيش عندكم راكبة. ما سويت بموقف كنن عدا الصكع بذنك يطن، السابع القبل كلهن تعرف من ترك صاحبه، توعد ووعدك كلام والجردة وسنحن عصام، دي خاول لك ما عاد تنام وحسابها على الحاسبة. يساوى عصام يا وليد عداه بايبع من جديد، صبرك والعدد بايزيد كم واحد طرح جانبه، اضربها بخمسة نخوس تتناقى كبار التيوس، وهاسهس رصاصي هسوس بالمالقي ودي هاربه، والتسويف مثلك سخيف يا مرجف بحور الصليف، عدل بر الأعلى صعيف كل فعلكم عايبه. يا لبن الأصول النظيف يا ساوة الخلص يا لطيف، الجوبي سقفها سقيف خلاوها طشش رايبه. يا ثواير أمامك مطاب والسواق ليش اقتلب، لبا وقيت فيكم شناب نفسي منكم غاضبه، ارزم بس فوق الرزيم والهارج قطعه يا لئيم، كم حاولت ترجع سليم من ما وكنت بالطالبه. كثر الهرج ما ينفعك يا عواجل على مصرعك، لجال موت لا موقعك باللي كيف عتجاوبه، وانك من قدانا حذر بيديك كم من عسر، عدا الذيب ذي في عصر تداور على كاتبه، والباقي يا عذيب عنا بيديك لا عندنا، مرة لك ومرة لنا والايام متقلبة. هذه دولة الأولياء ما تحتاج قلة حياء، يكفي كذب يا مافيا خلي قلوبها وانتبه، واختم بالصلاة والسلام للمختار سيد الأنام، والموعد قريب التمام بهرام بايقوم واجبه، والموعد قريب التمام بهرام بايقوم واجبه.